عملت كده؟ انا اللي عملت كده. ليه يا اخي؟ حرام عليك. انا كنت هسلم مشروع تخرجي النهارده. لا النهارده ولا بكره، مفيش حاجه هتتقدم، ومش هتروحي الكليه دي تاني. ايه، هتحبسني يعني؟ وانا ما قلتلكيش؟ مش انا وابوكي قررنا ان انت مش هتطلعي بره البيت ده تاني؟ يعني هتطلعي من هنا على بيت جوزك، وجوزك ده برضو انا وابوكي اللي هنختاره. بص يا بابا، حسام عمل ايه؟ يعمل اللي هو عايزه. ده اخوكي وخايف عليكي واضرب مصلحتك. بعدين انت كده كده مش هتعملي اي حاجه بالشهاده. انت عارفه كويس ما عندناش بنات بتشتغل. ليه كده؟ ليه؟ انتوا ما كفاكوش كل اللي عملتوه فيها؟ حتى لو ده مجهود 5 سنين، ازاي يضيعوا بالشكل ده؟ وانا قطعت من لحمك لا سمح الله؟ يا ريتك كنت قطعت من لحمي. اوه، يبقى اشتري لنا غيرهم. الحاجات دي ما بتتباعش. الحاجات دي انا، الحاجات دي مجهودي، دي تعبي، ما بتتباعش. يا اخي حرام عليكم بقى، حرام عليكم يا ظلمه، حرام تعب البنت.